يلا نشوفوا بالنسبه للإكزرسيس الثاني. المهم هو في الإكزرسيس الثاني كاين فيه ثلاثه الحالات. حنا خدمنا الكال الاولى صافي سالينا من هذه، غادي ندوزو دابا نخدموهاش الكال الثالثه. الكال الثالثه فيها نشوف هاد الإكزرسيس هادي قالك ديتيرميني لا فونكسيون اف solution de l'équation différentielle يعني même question telle que la courbe de f admis au point d'abscisse. صراحه هنا d'abscisse خصني ضروري نزيد هنايا 1 صافي d'abscisse 1 une tangente de coefficient صافي directeur 2. يعني راه نفس ليكزيرسيس. شنو هو لا ديفيرونس بيناتهم؟ هذا عطاونا واحد الكونديسيون هنايا، بالنسبه لهذا ماشي ما عطاوناش الكونديسيون، عطانا الكونديسيون فيه ولكن ما تكتبش سو فورم سيكريتور، المهم تكتب غير البهضره الكلام. انت خصك هادي راه انتربريتاسيون ديال واحد الحاجه عندك، هادي خصك تكون فاهم شنو هي الانتربريتاسيون دي هادي الانتربريتاسيون ديالاش. يعني اش ممكن تخرج من هاد لو مو هاد تيل كو لا فونكسيون تيل كو لا كورب دو اف ادمي او بوين d'abscisse 1 une tangente de coefficient directeur 2 صافي. ديال غادي نشوفو دابا الكوريكسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا ميم شوز بالنسبه للإكزرسيس اللي داز. يلا تبع معنا مزيان. هنايا اول حاجه نكتبو هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عندنا هنايا صافي. ليكواسيون ديفيرونسيال اللي تعطات لنا هنايا صافي او اللي تعطات في هاد ليكزرسيس هي 1 دومي y بريم بلس 3y موان 1 ايكال 0. ما تنساوش هنا راه ايكال 0، ها هي راه نسيتها. يلا اول حاجه قلنا قبل ما نبداو شنو هي يا بعدا نعرف واش هاد ليكواسيون دابا راه هذا هو اللي واش بروميير دوغري ولا دوزيام دوغري. هاد ليكواسيون دوزيام بروميير دوغري. علاش؟ حيت فيها ديريفي بروميير صافي ولا فونكسيون ديريفي بروميير. يعني ها القاعده باش غادي نخدمو، يعني ها السوليسيون نكتبها على هاد لا فورم هي الاولى نمشي ندير لا سوليسيون ديالها بهاد الطريقه صافي. يلا نبداو هنايا. اول حاجه غادي نقلبوا على لا فورم اوناش 1 demi y prime plus 3y moins 1 égale 0 équivalent ديالاش ان 1 demi y prime égale هادشي كامل يمشي لنا جهه اخرى عندنا بلس 3y يعني موان 3y moins 1 بلس 1 صافي ايكيفالون. خصنا نحيدو هاد الجوج، ما تبقاش هاد 1 دومي هنايا. باش نحيدو 1 دومي نضربو كلشي في جوج. الا ضربنا هنا في جوج غادي تختزل صافي تبقى لنا y بريم. الا ضربنا هنا في جوج تعطينا موان 6 y وإلا ضربنا هنا في جوج تعطينا موان 2 صافي. يعني اش حاولنا درنا دابا هنايا في هادشي كامل هاد ليكواسيون ديفيرونسيال اللي عطاونا حاولنا نكتبوها على لا فورم ديالاش ديال y بريم ايكال ا y بلس بي. هذه هي اول حاجه تنديرو هي تنكتبوها بعدا على هاد لا فورم. هي تنكتبها على هاد لا فورم علاش؟ المهم هذه تكون تتمثلنا ا وهذه غادي تكون تتمثلناش بي صافي. ها بي. يعني اش غادي نقول دابا نعطي سوليسيون ديالها. اش نكتب هنايا الوغ الوغ les solutions de l'équation savez les solutions de l'équation différentielle sont les fonctions x associées par k exponentielle à x moins b sur a définie sur R. Il y a de la solution domaine définition de le R. Au cas appartient de R. Alors, y de x égale, ça va? K exponentielle à x moins b sur a égale. نعاود كتبنا القاعده دابا هنايا صافي. حنايا كيفاش نكتبوها صافي اللي وضحنا ليه ك اكسبونسيال. شحال لقينا حنا في اف فاش كتبنا على هاد لا فورم هي موان 6 يعني موان 6 اكس صافي موان بي سور ا. بي فيها 2 و ا شحال فيها موان 6 يعني سور موان 6 ايكال ك فوا اكسبونسيال موان 6 اكس موان مع الموان دي تولي لنا بلس
2 sur 6 égale k fois exponentielle moins 6x. نختزلو بهاد 2 مع واحد 2 هنا تبقى لنا هي 1 sur 3. وحنا لقيناش سوليسيون جينيرال ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. صافي اش قالوا لنا هما في لا كيسيون؟ قالك ديتيرميني لا فونكسيون اف، ماشي درنا لا سوليسيون حنا عرفناها، ولكن ديتيرميني لا فونكسيون اف. وهاد لا فونكسيون اف ايتوناش سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. يعني حنا قبل ما نديتيرمينيو اف اول حاجه خصنا نمشيو نديتيرمينيو واش لا سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. ما نزيدش هنا راه كا ابارتيان دو ار، واخا راني قلتها من الاول هنايا. صافي اش غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي نشوف شنو هو الكونديسيون اللي تفيريفي لنا هاد لا فونكسيون اف. نكتبها هنايا عقل عليها مزيان. شنو هو قالوا لناش سي اف؟ هادشي راه هما يكتبوا لا كورب دو اف، يعني سي اف ادمي au point d'abscisse. Ça veut d'abscisse A une tangente de coefficient directeur de هاد الكلمه هادي هي الانتربريتاسيون ديال واحد ديالاش. المعنى ديال هادي كامله هي راه اف بريم. علاش درت اف بريم؟ حيت تنهضر على لا طونجونت يعني تنهضروا على اف بريم. صافي طونجونت شكون بوين دابسيس يعني اف بريم ديال تتساوي لنا لو كونفيسيون ديريكتور اللي هو هذا طلع البال. شكون اللي باش تجي وتعرف هادي راه خصك تكون ضابط الامور ديالك. هادشي مرتبط لنا بلي فونكسيون اف. صافي يعني اف بريم ديال ايكال 2 شكون اللي قالها لنا؟ حيت سي اف ادمي او بوين دابسيس اون طونجونت. يعني في هاد لو بوين راه كاين واحد لا طونجونت لو كونفيسيون ديريكتور ديال هاد الطونجونت هو 2. شنو هو المعنى ديالها؟ يعني راه اف بريم ديال صافي يعني راه اف بريم ديال راه ايكال 2. هادي المعنى ديالها ليكيفالونس. صافي اش غادي نحاول ندير هنايا؟ شاش مكتوبه اف بريم ديال صافي يعني اش غادي نجي نكتب هنايا؟ دابا حنا خرجنا الكونديسيون، عاد دابا نمشي نكتب سوا اف une solution de l'équation différentielle E. Alors, quel que soit x appartient de R, je vais dire que f de x c'est la solution. Vous savez? Là, il y a solution, il y a dit qu'on de la solution de l'équation différentielle. Je vais dire f de x égale k ou égale y de x. Y de x égale k exponentielle moins 7x plus 1 sur 3. شنو هو الكونديسيون اللي تتفيريفيه؟ هو هاد الثاني، هو اف بريم ديال ديال 1 ايكال 2. بلا كتبتي هنايا صراحه مزيان، ولكن كاين واحد القضيه الا ما زدتهاش دائما تلقى مشكل. شنو هي هاد القضيه؟ هي هادي il existe واحد الكا، تنهضر على هاد لوكا appartient de R. فاش تقول لي f est une solution de l'équation différentielle E، alors il existe واحد الكا appartient de R quel que soit R appartient de R. f de x تساوي لنا هادي و f بريم ديال 1 ايكال 2. هادي عرفتو منين جبناها؟ منين جبناها صافي. ديما حيت نهضر على الطونجونت يعني تنهضر لك على لا ديريفي. صافي تنهضر لك على الطونجونت عنده ليكواسيون ديالو، لو كونفيسيون ديريكتور راه عنده واحد لا غولاسيون باش بلا ديريفي. ديما حتى نخرجو شي ديريفي تنمشيو للطونجونت و تنقلبو على لا كونفيسيون ديريكتور ديالو. شكون اللي قالها لي؟ ها هو هاد الكونديسيون اللي تعطانا لها هو اللي تقال. صافي يعني اش غادي ندير هنايا؟
يعني اف بريم ديال واحد تيساوي لنا جوج. دابا انا باش نخدم بهادي رد البال هنايا معايا مزيان. الا رجعنا ليكزرسيس اللي فات كانت فيه الاف، ما كانتش فيه اف بريم. علاه خدمنا بالفونكسيونيشن؟ هنايا راه اف بريم، يعني اول حاجه خصك تمشي تقلب على اف بريم، على لا ديريفي. عاد من بعد تمشي تحسب بهادي. صافي. اش غادي ندير هنايا؟ يلا كالكو سوا اكس ابارتين ديال ار، نمشيو نحسبو بعدا اف بريم دو اكس شحال تتساوي لنا. اف بريم دو اكس ليكسبرسيون ديالها هي ك اكسبونسيال موان 6 اكس بلس 1 sur 3 dérivé égal هي ك exponentielle moins 6 sur x dérivé plus 1 sur 3 dérivé. لا ديريفي ديال هادي ك كونستونت تتبقى. لا ديريفي ديال ليكسبونسيال رد البال هذاك تنديرو لا ديريفي ديال هادشي اللي وصل ليكسبونسيال. لا ديريفي ديال موان 6 اكس هي موان 6 وتتجي تكتب لنا هنايا موان 6. يعني هاد موان 6 يعني منين جات في لا ديريفي هي اللي هبطات. exponentielle moins 6x. La dérivée ديال 1 sur 3 راه كونستون ايكال 0. حنا حسبنا لا ديريفي. صافي. من بعد اش غادي ندير؟ اش غادي نحاول ندير هنايا؟ نجي نكملها هنايا. حسبنا اف بريم دو اكس شحال لقينا، يعني كل سوا اكس ابارتين ديال ار. اف بريم دو اكس شحال لقينا فيها؟ لقينا هي موان 6 كا اكسبونسيال موان 6 اكس. صافي. يعني اش غادي نديرو؟ اف بريم ديال اش؟ ديال ا ايكال هاد. منين جبت هاد الكونديسيون غنرجع لداكشي اللي قلنا في الاول. صافي. اف بريم دو ا راه ايكال هاد هادشي اللي عارف. يعني اش غادي ندير هنا؟ غادي نخدم هاد ليكسبرسيون ديال اكس باش نلقى هادي. غادي ندير اف بريم دو ا ايكال 0. ايكيفالون ديال شناهي اف بريم دو ا؟ عندنا ليكسبرسيون هي موان 6. صافي. اف راني تنستعمل ليكسبرسيون ك اكسبونسيال موان 6 اكس موان 6 ماشي اكس. اكس شحال عندي فيه واحد يعني فوا ايكال هاد. صافي. نكملها يعني غادي نلقاو ك الا بغينا نحسبوها ايكال هادشي كاع اللي كاين حدا ك ندير جهه اخرى يعطينا 2 سور موان 6 اكسبونسيال موان 6. اللي تيرد البال جينا نبسطو واحد الدو مع واحد تختزل لقينا هي واحد الطروه لتحت. اكسبونسيال موان 6 الا مشات للفوق تعطينا هي اكسبونسيال ديال 6 سور سور موان 3. صافي. 6 مع 2 تختزلات وهادي موان 6 مشات للفوق عطاتنا 6. وحنا لقينا هكا حتى تنجي تنكتب الوغ ولا دونك f de x ولا quel que soit x appartient de r f de x égale نعوضو كاب لا فالور ديالها f de x باش تفهمو راه لقيت فيها. هادي هي f de x اللي لقينا. هي هاد ليكسبرسيون ديالها نعوضو كاب لا فالور هي ك. شحال لقينا في ك؟ هي اكسبونسيال 6 سور موان 3. صافي. مضروبة في اكسبونسيال موان 6 اكس. نعوض كاب لا فالور ديالها بلس نكمل نشوف هنايا شحال فيها. لقينا فيها بلس 1 sur 3 بلس 1 sur 3. بغا يزيد يكمل هاد ليكسبونسيال مع هاد ليكسبونسيال حيت فيهم ممكن نجمعهم. ديت هاديك اكسبونسيال ديالاش موان 6 اكس وهنايا برودوي تولي لنا بلس 6 هادشي كامل سور موان 3 بلس 1 sur 3. حنا غادي نكونو سالينا هاد ليكزيرسيس. يعني الا شفت هاد جوج ديال لي زيكزيرسيس اللي ديجا خدمنا هو تيعطيك واحد لا فونكسيون تيقولك حدد هاديك لا فونكسيون. واش ديك الفونكسيون باش نعرفها هي تتكون سوليسيون ديال واحد ليكواسيون ديفيرونسيال وفي الوقيته تيزيد لك واحد الكونديسيون على هاديك الفونكسيون. بالنسبه في الاول بحال في الاولى عطاونا لا كونديسيون نيشانها قالك اف سوليسيون ديال ليكواسيون يعني باينه يعني خصها تكون تفيريفي هاد ليكواسيون. ثاني حاجه عطاوك الكونديسيون ديالها. صافي. بالنسبه للثانيه حتى هي عطاوك الفونكسيون ديال هاد السوليسيون ديال هاد ليكواسيون ديفيرونسيال.
صافي. يعني غادي تكون سوليسيون وعطاوك الكونديسيون اللي هو الكونديسيون هنا عطاوه هنا مكتوب، ماشي بحال هكا اف زيرو يقال. اللي خصك لا ديفيرونس ما بين هادو هذا الكونديسيون ديال هذا عطانا اف، ولكن الكونديسيون ديال هذا فاش خرجنا هذه ما لقيناش اف، لقينا اف بريم. يعني تزاد عليك واحد الخدمه هنايا. هنا اف تمشي تخدم باف نيشان، هنا اف بريم خصك دير بعدا لا ديريفي هي الاولى عاد تمشي تخدم بها. صافي، هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. واللي خصك تبقى عاقل عليه فاش يقول لك ديتيرميني واحد لا فونكسيون تتكون سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. صافي، ويقول لك خرج لي كمثال ضروري خصو يعطيك واحد الكونديسيون. صافي، يعني باش تحدد واحد الفونكسيون خصك ضروري ترد لهاد البال هاد جوج حوايج. تمشي الفونكسيون راه هي سوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال، يعني الفونكسيون غادي تكون تتساوي لنا السوليسيون ديال ليكواسيون ديفيرونسيال. ثاني حاجه خص يكون عندك واحد الكونديسيون انيسيال، هادي بالنسبه لك كانت عندك بروميير دوغري. صافي.